السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، يا رب فيديوهاتي تكون بتجيب معاكم نتيجة كويسة. وطبعا انا شايفة ده من التعليقات الجميلة بتاعتكم. حبيت النهاردة اعمل الفيديو بتاعنا عن الفونكس او الصوتيات. عايزين نتعلم ازاي نقرا الكلمة، ازاي نقرا الكلمه. علشان اتعلم ازاي اقرا الكلمه لازم اكون حافظه الحروف كويس جدا. طيب هنبدا النهارده ان احنا نقرا الحروف ونعرف اسم الحرف وصوت الحرف. يبقى النهارده هنفرق بين حاجتين، اسم الحرف وصوت الحرف. لازم نحفظ اسم الحرف. طب ايه هو اسم الحرف؟ زي ما هنقرا دلوقتي: A capital A small, A capital A small, B capital B small, B capital B small, C capital C small, C capital C small, D capital D small, D capital D small, E capital E small, E capital E small, F capital F small, F capital F small, G capital G small, G capital G small. ما تسرحوش مني كتير، لايك وشير وسبسكرايب عشان نكمل الفيديو مع بعض. H capital H small, H capital H small, I capital I small, I capital I small, J capital J small, J capital J small, K capital K small, K capital K small, L capital L small, L capital L small, M capital M small, M capital M small, N capital N small, N capital N small, O capital O small, O capital O small, P capital P small, P capital P small. طبعا لاحظتوا ان انا هنا بقول P P، هنا قلت B B. Q capital Q small, Q capital Q small, R capital R small, R capital R small, S capital S small, S capital S small, T capital T small, T capital T small, U capital U small, U capital U small, V capital V small, V capital V small, W capital W small, W capital W small, X capital X small, X capital X small, Y capital Y small, Y capital Y small, Z capital Z small, Z capital Z small. كده احنا لازم يكونوا حافظين الحروف دي كويس جدا. يعني لما اشاور هنا اقول ده ايه؟ كيو كابيتال كيو سمول. طيب هنا جي كابيتال جي سمول. اول لما اعرف ان انا خلاص حفظت الحروف دي كويس جدا ندخل بقى عشان ازاي نتعلم. اما اشوفها في الكلمه اعرف اقراها. اول حاجه لازم ابقى عارفه الحروف المتحركه او الفاولز. حروف متحركه او فاولز. ايه هي الحروف الفاولز؟ A E I O U. يبقى ال A E I O U دي اسمها الحروف المتحركة أو الفاولز. طيب في بقية الحروف بقى هنتكلم عنها ازاي بالطريقة اللي جاية دي. اسمهم consonants. consonants consonants يعني الحروف الساكنة. consonants الحروف الساكنة. هتبدأ بقى بإيه؟ طبعا بحرف البي. طب هو اسمه بي، طب أنا لما ألاقيه في الكلمة هنطق أقول بي؟ نو. ب ب باج، ب باج. باج. اما اول ما اشوفه انطقه باج. باج. يبقى اول ما اشوف الحرف هو اسمه بي ولكن نطقه باج. سي ليها نطقين، اس وكي. ليها اس وكي. الاس لما يكون السي بعديها الثلاث حروف دول اي اي واي، اي اي واي، ساعتها الاول ما اشوف السي انطقها اس س. وهنشوف ازاي دلوقتي. لايك سدي سدي سدي. شفت سي بعديها اي س سدي. اول ما اشوف السي بعديها باقي الحروف غير الثلاثه دول انطقها ك كاو كاو كاو. نكمل. دي د dog. دي dog dog. اف فان او الاقي في اف ما اقولش اف، لا فان. جي
ج ج good ج good good اتش ه اول ما اشوف الاتش انطق ه happy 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 j انطقها ج jar jar k kite kite ك kite ك kite ال تنطق ل lion lion. تمام كده نكمل مع بعض الكونسونانتس. الام مون مون ان نايت نايت بت بت بس اضغط عليها بخلاف البي الخفيفه. كيو نطق ك كوين كوين. ار run run. S sun. T tall V van. W نطق weir. X نطق combinations of two letters او مجموعه من الحرفين دول. K مع الاس X-ray. طبعا كلمات حرف الاكس قليله جدا. Y نطق yard. الزاد نطق زو. كده احنا عرفنا اسم الحرف وصوت الحرف. اول ما اشوف الكلمه هنطقه ازاي. طيب انا بيقابلني برضو في كلمات مجموعه ممكن حرفين كونسونانتس جنب بعض، حرفين متحركين مع بعض. طب هقراهم ازاي؟ اس اتش نطق شيب. اس اتش تنطق شيب. سي اتش ليها نطقين، chaps chair. وممكن الاقي فيه كلمات السي اتش تنطق كي like school. W والاتش مع بعض بتتنطق، الاتش بتتنطق سايلنت وبنطق الوا بس، او الدبليو بس تنطق واي. يبقى الدبليو والاتش مع بعض بقى استغنى او اعمل الاتش سايلنت او استغنى عن الاتش وانطق الدبليو فقط واي. جي والاتش مع بعض ممكن انطقهم بطريقتين، يا اما اف يا اما بيكونوا سايلنت. طب انا هعرف ازاي؟ بعرف ازاي دي بقى بالممارسه، مش ليها قاعده معينه، هعرفها بالممارسه. جي اتش ممكن انطقها ف enough. وجي اتش في كلمات بتبقى سايلنت لايك رايت. شوف انا جيت نطقت هنا رايت، شلت الجي اتش ونطقت على طول رايت. طبعا احنا الفيديو ده كان فيديو صوتيات، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. لايك وشير وسبسكرايب وتعليقاتكم الجميله اللي بتحفزني ان احنا نكمل الفيديوهات مع بعض. لايك وشير تاني وسبسكرايب مع قناتكم مس شيماء بالانجليزي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.